متزوج ولا بس متزوج؟ انا في قمه الفرحه النهارده انا متزوج. قلتلك هتخرج ان شاء الله. اتخرج انا عملت معجزه، 4 سنين معجزه. مبسوطه جدا والله، انا مبسوط جدا. الاربع سنين عدوا هوا وحاسس ان انا عايز اعيط من الفرحه، مش مصدق نفسي. مبسوطه جدا انا متخرج، مش مصدقه ان انا متخرج. مبسوطه يا بيه، خلصت. خايفه ومبسوطه في نفس الوقت. من البي سي والجي سي، الجو هنا حلو قوي بجد. يوم يوم تحفه، يوم تحفه. اتخرجنا. ده احسن يوم في حياتي، في حياتي عمري ما اتبسطت كده. احنا مبسوطين قوي قوي. انا مبسوط جدا ان احنا بنتخرج. I'm very excited بقى، مش عايز اسيب الجامعه. احساسي والله الواحد ما مصدق ان احنا هنتخرج. في كينج بي ده، كينج يو اللي اتخرجنا في 4 سنين. مبسوطه جدا بس متضايقه ان احنا بنتخرج. احساس جميل قوي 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 قوي. مبسوطه قوي. ايه مبسوطين قوي قوي قوي. مبسوطين قوي. مبسوطين جدا. انا مبسوط قوي يا جدعان. مبسوطين جدا العظيم، تعبنا جدا عشان اللحظه دي الحمد لله. سمحت انا بناشد الميديا برودكشن سنتر ان هما يشيروني. انا اي لاف يو. ست سنين في الجامعة، 3 سنين هندسة، 3 سنين بيزنس، وإن شاء الله آخر سمستر. شكرا جدا بصراحة، توحشوني بس أنا فرحانة جدا أنا بتخرج. مبسوطة جدا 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 بس زعلانة جدا برضه إن أنا همشي. بس باي باي جيوسي. عايزة أقول أنا مبسوطة أوي وهتوحشوني كلكم. أحب أشكر عم سعد، أنا عليا 24 جنيه. توحشونا أوي، توحشوني. متضايقه عشان الجامعه والناس هتوحشني. كانت احلى واصعب ايام في حياتي. لا طبعا توحشني. الحمد لله ان احنا كلنا متخرج النهارده، ويعني شكرا للجامعه على المجهود معانا. يعني احساسي والله متضايقه بس في نفس الوقت مبسوطه. ليه؟ عشان اتمرمطنا يا باشا. والله والله اتمرمط. هتوحشني يا زيوسي والله.